جينا لشاطئ الحرشان. شاطئ الحرشان بعيد على شاطئ سيدي عابدي بشي 2 كيلومتر 3، الطريق ديال الوالدية. وهاد الكروازمه غادي ندورو على اليمين باش نمشيو لشاطئ الحرشان. حنا وصلنا لشاطئ الحرشان، كاين ال parking كما تشوفوا، كاين فين تحط الطوموبيله ديالك، موجود فين تحط الطوموبيله ديالك اخوتي. ال parking 5 دراهم، تشوفوا بلاصة كبيرة ديال ال parking. غادي نطلعوا دابا la plage، هذه هي الدخلة ديالو، ها انتم. شوفوا خوتي، جينا لقينا راه تيجيو ليه الناس بزاف اخوتي. شوفوا الطريق عامرة، شوفوا هاد ال plaque هادي، مرحبا بكم بشاطئ الحرشان. طريق زوينة اخوتي، ها انتم دايرين الطريق كما تتشوفوا اخوتي. كاينه بلاصة la poubelle، رمال نقية، ها انتم بلاصة la poubelle. لنحافظ على شاطئنا. شحال باش تكريو الباراسولات؟ شحال باش تكريو؟ ها 20 درهم. 20 درهم. والكراسه كاين 10. وعلاش 10؟ علاش 100؟ هو 10. 10 هو. هذا 10. هذا 10. مزيان. التعليمات، الارشادات والتعليمات، ممنوع السباحة خارج الاوقات، ممنوع رمي النفايات، وكاينين مظلات مجانية غير مخصصة للكراء. مزيان. وممنوع دخول الدراجات المائية. شوفوا تبارك الله هاد la plage كي داير، والله la plage زوين تبارك الله، واعر واعر بزاف ما شاء الله. كاين les maîtres-nageurs كما تتشوفوا، يعني بلاصة محروسه مزيان. كاين les maîtres-nageurs، كاين والله ليلة شاطئ ممتع جميل للغاية. نمشيو ننزلو شوية لتحت. شاطئ اخوتي رائع رائع، العائلات والاسر. شوفوا الشاطئ كيفاش داير، شوفوا الرمال ذهبية اخوتي، رمال نقية اخوتي، رمال نقية. اكتشفوا امواج البحر، امواج نقية اخوتي، والله الا نقية. ما كاينش هذيك الربيعه وهذاك الشيء، ما كاينش. الناس تيعوموا. شاطئ جميل للغاية، رائع. نقي نقيسو الماء وبارد اخوتي، والله الا بارد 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 بزاف. حتى الربيعه ما فيهش بزاف. شوف الامواج ديالو كيفاش دايرين ما شاء الله، تيتحد لهيه. كاين شي كتبان رمليه كما تتشوفوا في الناحية الاخرى لهيه. كاين العائلات هنا، البشر ماشي كثير بزاف كما تتشوفوا، البشر قليل. ما شاء الله، رمال ذهبية. و l'avantage اللي كاينين هنا، كاين المرافق العمومية، كاين المنقذين في حال غرق شخص معين راه كاين اللي ينقذو، كاين المرافق الطواليطات، كاين حتى المرافق الصحية، كاينه اذاعة شاطئيه. هنا بلاصة خاوية، هنا اللي عام يعوم بوحدو هنا اخوتي، بلاصة خاوية هنا. شوف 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 بلاصة قدو قداش وخاوي من الناس، ما تيجوش الناس بزاف لهنا. ربما انا قلت حيت سيدي عابد قريب تيجلسوا في سيدي عابد، في la plage ديال سيدي عابد هكاك باش خاوي هذا. هانتوما مساحة كبيرة زوينة، بلاج نقي زوين خاوي، والله الا خاوي اخوتي. شو هاد البلاج كامل يكون خاوي ما شاء الله اخوتي. واحد الشخص تيعوم بوحدو هنا، وبوحدو. هما بلايص خاويين والله الا خاويين. اللي بغى اللي جا لهاد شاطئ الحرشان راه هما قياطن بالمجان وخاويين خاويين. تجي انت والعائلة ديالك وتجلس، والله الا خاويين. ها هذوك تيبانوا لكم كحلين، هذوك راه دايرهم الجماعة اللي جاي يجلس بالمجان. ها هما خاويين اخوتي. حنا دابا في النص ديال شهر 8، وتخيل هذا الشاطئ خاوي بحال هكا، باش تعرف بان ما تيجيوليش الناس بزاف. تيجيوليش ما تيجيوليش، لان دابا هو جا ما بين عده شواطئ. كاينه واحد عاوتاني واحد الشاطئ قريب ليه هنا، غادي نمشيو نكتشفوه حتى هو. وكما شفتوا سيدي عابد قريب ليه بزاف، حتى هو من احسن الشواطئ اللي شفت في حياتي. شوفوا الامواج ديال هذا البحر كي دايرين، شوف ما شاء الله، مساحة كبيرة خاوية من الناس اخوتي. ها ضيعه ضيعه. وهاد الناس خصهم دابا بزاف الناس ما تيعرفوش هاد المنطقة ديال هاد الشاطئ بالحرشان، ما معروفش، وبان لي من اجمل الشواطئ وما معروفش. وشوف المساحة ديالو، ها انت مساحة كبيرة. شوف هاد الشاطئ الجميل. دابا وصلنا حتى قربنا l'extrémité اللي كاينه لهيه. غادي نحاول نرجع بحالي ونشوفوا شنو كاين هنا، ونكتشفوا هاد la plage. La plage من الفوق لهيه راه ما كاينش فيه، كاينه كاينين بحال قلتي شي غابات، واحد البساط غابوي، يعني متناطر هنا شوية هنا شوية هنا شوية. وتا الرملة شوفوا اخوتي، والله الا الرملة شو كي دايرة، شوف ونقيه نقية نقية نقية. وهذا الشاطئ نظيف للغاية، نظيف نظيف لواحد الدرجة خيالية. انا من قبيلة وانا تنتحرك ما لقيتش زبله وحده هي الاخرى ما لقيتهاش. تحية لرجال النظافة، تحية لهم، تحية لهم، تحية لهم من هذا المنبر. وتنتمنى من العائلات، نتمنى من العائلات اللي تيجيو، الناس اللي تيجيو يتبحروا هنا ينظفوا المكان، وإلا وسخوا شي حاجة ينقيوها. مشيت نطلعوا نشوفوا هاد الخيام كيفاش دايرين، شوفوا الشكل ديالهم كيفاش داير. شوية الزبالة هنا اخوتي مع الاسف، الله يجازيكم بالخير. كاينين بلاصة les poubelles كثارين اخوتي، ما خصش تكون هاد الزبالة بحال هكا اخوتي. شوف القنينات البلاستيكية، الله يجازيكم بالخير، هادشي بقى تجمعوه اخوتي. خوتي راه كنت غلط، هاد العشات راه الناس اللي دايرينهم، راه هاد الدولة الجماعة دايرة دوك الباراسولات ديال الدوم. سمحوا لي راني غلطت، هادو تتصيب الناس ديال المنطقة ولا الناس تيجيو تيديروا هادو، تيستافدوا منهم وتيكريوهم للناس. انا غلطت اخوتي في الاول، تشرح لي واحد السيد غير التصحيح وصافي، قال لك الدولة دايرة دوك الباراسولات ديال الدوم. ايوا اللي جا parasol ديالو يديرها تكري هنا، تعاون معاهم حتى هما ماشي مشكل. شي جميل اخوتي، شوفوا البحر هنا ما شاء الله. ايه عافاكم اخوتي شوية د النقا، تصدمت انا منين شفت ديك الزبالة كاينه تماك، وها الدولة اللي عليها دايرة، الجماعة اللي عليها دايرة، هاي ها هما بلايص les poubelles، ها هما اخوتي. كاينش العوض عند شي واحد باش يلوح الزبالة ديالو في اي بلاصة اخوتي، ما شاء الله اخوتي. كاينين عائلات اخوتي جالسين هنا، ها هما كما تشوفوا معايا عائلات تيتمتعوا بجمال البحر ما شاء الله. هادو الكيرا اخوتي راه غلط هادشي الكيرا، هادوك les parasols هما ديال الدولة، هادوك les parasols ديال الدوم، هادوك ديال الدولة اخوتي، فابور مجانيين، اللي جلس تحتهم ما يخلص حتى حاجة. شي جميل اخوتي، شي جميل بزاف، يحافظوا عليه شوية بالنظافة، هذا هو المطلوب. ها هما المنقذين les maîtres-nageurs دايرين خدمتهم اخوتي. هادي دابا هاد السيد راه ناعس هنا فابور، عندي ما نسالو. بحال دابا هاد القنينات البلاستيكية اخوتي، دابا بحال هذيك القنينه البلاستيكية ما خصش الناس يلوحوها اخوتي، علاش؟ شوفوا اخوتي الرملة كي دايرة، شوف نقية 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 ما شاء الله. خصهم يحافظوا على هاد la plage لان كنز، والله الا كنز. البحر الماء ديالو نقي، ما عامرش بالربيعه، ما عامرش بالرمله من الداخل، يعني عومه عالمية هنا اخوتي. شنو ندخلوا لداخل؟ وخاوي خاوي، ما كاينش اخوتي داك الاكتظاظ وديك داك الزحام، ولا ما تلقاش فين تحط ال parasol ديالك، خاوية الدنيا اخوتي، حيت هو زوين بزاف وخاوي. نقي الموج ديالو، نقي نقي نقي، وماشي حتى هذاك الهيجان الكبير، يعني يعوم الدري الصغير الكبير، يقص الواحد يرد البال وصافي. حنا غاديين على طول الشاطئ. الانسان يستمتع هنا اخوتي، يستمتع والله يستمتع. الواحد هنا منين يجي يحاول يجيب معاه يعني الاساسيات، لان هنا ما بانوش كاينين شي حوانت ولا باش تتقدى، باش تشري مثلا اتاي ولا تشري السكر ولا تشري الخبز ولا ما اللي ما كاينش اخوتي، ما كاينش. الا ما جبتيش معاك المسائل ديالك غادي توحل هنا، غادي توحل هنا واحد الوحله خايبة. حاول قبل ما تجي لهنا حاول تجيب معاك كاع المسائل ديالك. الماء بارد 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 لواحد الدرجة كبيرة، والماء نقي. الناس تيعوموا. وما تنساوش اخوتي يجيب الواحد معاه الماء ديالو، الماء شي glacière فيها الماء البارد باش دوز ليه واحد نص نهار بعدا. ما بلاج زوين وخاوي خاوي، ما معروفش. وكان معروف غادي يكون عامر، ما معروفش، باقي vierge، باقي معروفين عند واحد الفئة قليله. ومازال الناس شي عائلات عاد تيوصلوا كما كتشوفوا معايا لهنا، هما شي ناس عاد وصلوا. هنا الناس ما تيعوموش اخوتي الا لاحظتوها، هنا خاوية الدنيا، واحد اللي تيعوم في هاد la plage كاملة، والله الا شخص واحد سعدات تيتمتع، شخص واحد. ما شاء الله جميل هذا الشاطئ جميل. وقلت لكم هنا كاين واحد اللي تيعوم هو هذا الشخص هذا. تخيل انت بلاج قدو قداش تيعوم فيه شخص واحد وكلشي مجموع لهيه. اشكال ما شاء الله اخوتي، ما شاء الله. دابا لهي كاينين هذوك الفلوكات بانوا ليا من هنا، يعني هنا كي بحال قلتي كاين شي port ديال الصيد، كاين شي ميناء صغير ديال الصيد هنا. ها هما الفلوكات كثارين هنا اخوتي، ها هما تيبانوا من هنا. خوتي شوفوا غا بعدنا بزاف، بعدنا غا ضربنا شي كيلومتر دابا، كيلومتر عاد جينا لقينا عاوتاني واحد المجموعة ديال الناس جالسين هنا حدا هاد الفلوكات هادو. ضربنا مسافة طويلة. هنا الا لاحظتوا خوتي كاينه شوية د الربيعه، كاينه الربيعه هنا، هاد البلاصة عامرة بالربيعه، هكاك علاش ما تيعوموش الناس هنا، وعامره خوتي بالربيعه، والله الا عامرة هنا. ماشي بحال لهيه، ولهيه ما كانتش الربيعه كاع. شوف على طول الساحل، شوف المحيط الاطلسي الشاسع ما شاء الله. هاد الفلوكات كاينين هنا، فلوكات ديال الحوت هنا تيصيدوا الحوت مجموعين هنا خوتي، هادو ما تينزلوا يصيدوا حتى الليل، مجموعة ديال الفلوكات هنا. هادو دابا تيخرجوا بالليل، تيصيدوا بالليل. كاينه شي 100 فلوكه هنا ولا شي 100 مركب صغير ديال الصيد ها هما، كاين الناس تيعوموا هنا حداهم ما شاء الله. دابا خوتي نرجعوا بحالنا، نرجعوا بحالنا خوتي. غادي نضربوا شي كيلومتر اخوتي ولا اكثر باش نرجعوا لبلاصتنا فين كاينه الطوموبيل. الامواج الجميلة اخوتي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هنا خاوي اخوتي هنا. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف الشكل ديال هاد les tentes هادو اللي كيغا اللي جا مع العائلة ديالو بغا يكري، راه زوينين تبارك الله ما شاء الله. سالت الرحلة ديالنا في شاطئ الحرسان. شوف اخوتي كي داير ال parking، ولا عمري من هذيك الوقيته منين جينا لدابا شوف شحال عمر ال parking. شوف اخوتي اعمار اخوتي، هاد الشاطئ راه جميل اخوتي. يلا اخوتي سالت الرحلة ديالنا، نمشيو نهزو الطوموبيله ديالنا من ال parking ونكملوا لشي شاطئ اخر. تهلاو لي فراسكم اخوتي.